لو الشخير هو الناس كل تعرفه، هو انسان يعمل حس وهو راقد. هذا هو معناها معناها المفهوم نتاعو. تبقى لازم نفرقوا فما زوج انواع نتاع الشخير اللي هما اما الشخير نقولوا احنا عادي، معناها اي انسان باش يرقد ينجم يعمل شخير والحده نتاعو متفاوته. فما الشخير اللي ما يقلقش الانسان، العباد اللي راقده مع العبد هذايا معناها الحده نتاعو تكون خفيفه ولا متوسطه، معناها اي انسان يراقد بحذاه ما يتقلقش، ما يحسش معناها بالشخير نتاع الانسان يراقد هذايا ويرقد عادي. والشخير اللي الحده نتاعو تكون ياسر قويه، الحده نتاعو قويه برشا حتى تقلق معناها النوم نتاع لو بارتنير دو ليس كو سوا معناها شريك الحياه ولا اي انسان معناها يراقد مع الانسان هذايا وما يخليش معناها يرقد الكل. اكثريه الناس تجي معناها تطلب العلاج، الاكثريه على دوموند دو بارتنير دو يعني الناس اللي معاهم يتقلقوا اللي موجودين في نفس البيت. اللي موجود في نفس البيت يجي يقول لك راه ما يخلينيش نرقد، الشخير نتاعو قوي. لكن المريض في حد ذاته الاكثريه ما يفيقش به، خاطر هو يبدا راقد ديجا وقتها. ما يحسش اللي هو يشخر، ما يسمعش روحه. ما يسمعش روحه، الاكثريه هو ديجا يبدا راقد ما يحسش، ما يسمعش روحه. فما اعراض اخرى باش نحكيو عليها اللي هي ساعات تنجم معناها تلز المريض اللي عنده الشخير القوي هذايا الحده نتاعو ياسر قويه وتقلق الناس اللي راقده معاه، معناها تلزو باش يجي يطلب العلاج. والشخير هذا اللي نحكيو عليه هو الاكثريه ناتج عن متلازمه توقف التنفس اثناء النوم. تكوردو هذا نسميه بالفرنسيه لو سندروم دابني دو شمال. سامحني دكتوره، معناها اي شخص يشخر وشخيره ويقلق اللي هو قوي واللي يقلق الناس معاه راهو يصير له انقطاع تنفس اثناء النوم؟ اسكو يصير كل يوم والا كل ليله معناها ما يفيقش بروحه؟ كيفاش ينجم يعرف؟ الوغ شو باش نعرفوا ديجا شنو المرض هذايا، شنو المتلازمه اللي نحكيو عليها؟ هو المرض هذا ناتج عن تراكم الدهون بمنطقه البلعوم. التراكم هذايا هو ناتج في اكثر الحالات عن السمنه، وخاصه قل لي الناس السمين اللي عندهم سمنه تصير لهم انقطاع التنفس اثناء النوم، يصير لهم تراكم للدهون بمنطقه البلعوم، ويزيد معناها من هذا فما نقص في التوتر في عضلات البلعوم، وهذا كله يؤدي لشنو؟ يؤدي الى توقف التنفس اثناء النوم. فهمتني؟ دونك المرض هذا تفضل. ميساج دكتوره تفضل انت توا. دونك المرض هذا كما قلنا هو ناتج بصفه خاصه عن السمنه، صفه اساسيه، وزاد لازم نفهموا اللي نجم هو يظهر اكثر مع التقدم في السن، وخاصه عند النساء اللي يتقدموا في السن، وخاصه بعد سن اليأس. داكوردو ينجم معناها امراه ما تكونش معناها زايده برشا في الميزان، لكن مع التقدم في السن يصير ترهلات، يصير نقص في التوتر نتاع العضلات نتاع البلعوم، وهذا يؤدي الى توقف التنفس. دونك التوقف نتاع التنفس اثناء النوم ما بين العوارض نتاعو دونك قلنا الشخير، وخاصه الشخير اللي يكون قوي، الحده نتاعو قويه برشا اللي تخلي العباد اللي راقده مع الانسان هذايا ما تنجمش يرقد بكل. وهل المريض يفيق بروحه تقطع عليه نفس ولا لا؟ وقداش يقعد؟ يفيق، ينجم بيان سور ما بين العوارض قلنا الشخير القوي، وخاصه توقف التنفس بصفه فجائيه. يعني يكون راقد لبيت ويحس روحه من بعد اون ديغي يقول لك فما عباد تجي يقول لك راهي تقول عليه شكون خنقني، معناها بالتعبير هذايا يقول لك تجيني خنقه عن النوم، ولا فما يقول لك تجيني غفره عن النوم، فما يقول لك تجيني شرقه، كل حد والتعبير نتاعو. الشرقه هذيك هي هي تنفس بصفه فجائيه، والانسان جينيرالمون يفيق بعد التوقف هذاك، يفيق يحس زاد كيف يحس كيف يقوم في النهار عنده يحس روحه تقولش عليه ما رقدش بكل، معناها النوم تاعو ما كانش عميق، يحس بالتعب بالفشله، عنده النوم بزايد في النهار، يحس وجايه في الراس، ينجم عنده صعوبه في التركيز، ينجم يزيد ياثر على النفسيه نتاعو، يكون معناها متوتر، يحس روحه ماهوش راقد مليح، ما شبعش بالنوم. دونك هذا كله معناها تعني العوارض، معناها من العوارض نتاع المرض هذا اللي حكينا عليه، واللي هو معناها ريسبونسابل دو معناها اللي هو يعطي الشخير القوي واللي يقلق. هذا هو اللي يؤدي الناس معناها اللي يمشيوا للطبيب.
معناها يحبوا يعملوا التشخيص نتاعهم. هذا هو. هل الاشخاص اللي عندهم مشاكل مثلا في الجهاز التنفسي، ما نعرفش عندهم حساسيه ولا عندهم الفده ولا عندهم، هل هما اكثر عرضه واللي يدخنوا زاده، هل هما اكثر عرضه من غيرهم وحتى لو ما كانش سنين انه يصير لهم هالانقطاع نتاع التنفس اثناء النوم ويولي عندهم شخير، والا لا حاجه اخرى؟ لا جوستومون بخلاف معناها السمنه اللي هي ركزنا عليها على خاطر هي اكثر معناها سبب ربما اكثر فاكتور، معناها اكثر حاجه هي تعرض للمرض هذا. ثم زاد امراض اخرى كما مرض الحساسيه، مرض الفده نقولوها بالعالميه، فده لازم الانسان العباد اللي تكيف اللي تدخن بصفه كبيره، العباد اللي يشربوا الكحول وخاصه في الليل، العباد اللي ياخذوا دويات دويات الاعصاب اللي تجيب النوم، هذوما زاد نجم يكونوا عرضه اكثر من غيرهم فما زاد كيف الناس اللي عندها امراض مزمنه كيما سكري، الغدد، هذه من التاثيرات باش نحكيو من التاثيرات معناها الغده الدرقيه اللي ما تخدمش مليح، ليبوتيرويدي. دونك اذا فما ضعف في معناها الشغل نتاع الغده الدرقيه ينجم يكونوا عندهم عرضه اكثر معناها يجيهم المرض هذايا. شنو المضاعفات؟ هذا هو شنو ينجم يعطي اذا كان ما يتعالجش؟ كان ما يتعالجش المرض هذا ينجم يقدم ويعطي مضاعفات كبيره وخاصه على الجهاز القلب والشرايين. علاش؟ على خاطر قصر النفس اللي يصير بصفه فجائيه في الليل يؤدي الى نقص الاكسجين في البدن، والبدن باش معناها يقاوم النقص هذاك يصيروا دونك دي رياكسيون معناها نتاع رد فعل ولا انفعالات نتاع ستريس. دونك سو كي في فما القلب يولي يخدم بصفه كبيره، يولي يدق بزايد، دونك فما ينجم يطلع يصير غدد الدم. دونك الانسان اللي عنده المرض هذا وخاصه ما يتعالجش على بكري ينجم يكون عرضه لامراض دونك غدد الدم، مرض السكري، مرض كثره الشحم في الدم، ينجم يتعرض للدقه الزايده في القلب اللي تخوف الريتم كاردياك، ينجم زاد كيف يكون عرضه لقصور في عضله القلب، ينجم يكون عرضه اكثر من غيره للجلطات الدماغيه، الجلطات القلبيه. هذا كله معناها هذا الكل بسبب الشخير دكتوره، خاطر برشا ناس اللي ما يعرفوا ربما ما يتخيلوش اللي هذا الكل الشخير ينجم يؤدي له، معناه ينجم مضاعفات كبيره على ما يبدو. مضاعفات كبيره، واحنا نحكيو بيان سور على الشخير اللي داخل معناها المرض اللي كنا نحكيو عليه اللي هو متلازمه توقف التنفس اثناء النوم. مش خاطر زاده سامحني دكتوره ابتيال خواجه، فما ناس يقول لك انا فما مره رقدت المخده معوجه، ولا رقدت على ظهري، ولا رقد وهو ستريسي، ولا معناها ساعات تصير لهم يشخروا لكن بشكل عرضي. هل هذوما زاد ينجم تصير لهم المضاعفات والا لا؟ هذوما خاص كان بالاشخاص اللي عندهم شخير يقلق واللي يصير لهم انقطاع تنفس اثناء النوم. لا احنا نحكيو على العباد اللي عندهم شخير كل يوم شخير قوي برشا، معناها اللي جينيرالمون يقلق العباد اللي بيته معاهم، اللي بيته فرد فرش ولا فرد حتى ساعات فرد دار. اي ساعات من بيت تنجم تسمع شخير حد معناه. اكزاكتومون هذا هو. وهما اللي عندهم دونك بخلاف دونك الشخير هذا فما توقف في التنفس، خاطر هو توقف في التنفس اللي يصير بصفه فجائيه هو اللي يعرض للمشاكل هذوما، المشاكل الصحيه هذا اكثر من الشخير اونيمام. هو يبدا بالشخير علاش؟ على خاطر كما قلت لك تبدا العضله نتاع البلعوم معبيه بالدهون وما عادش تخدم بصفه معناها عاديه، دونك تتسكر وقت النوم. دونك يبدا بالشخير، يبدا بشويه الشخير يكسر ومن بعد يعطي توقف دونك نهائي للتنفس. وهذا التوقف هو اللي يعطي التاثيرات الكبيره اللي كنا نحكيو عليها.